بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل ملاح ومهنيين. اليوم حندير معكم عصير الكانتانو بالمركز تاع التشينا. راهو وقته يعني الكانتانو. انا عندي نص حبه تاع الكانتانو طايبه بزاف، لازم تخيروا اللي يكون طايب. انا نقيتها كما كنتم تشوفوا، يعني الشكل تاعو كيفاه داير، يعني كل واحد كيفاش يقول له. المهم نقية مليح، يعني وتقدروا هذا الكانطانو باه ديروا به العصائر وكذا، تقدروا تقطعوه مرصوات وتدسوه في ال congélateur، الوقت اللي تبغوا ديروا به ال jus ولا تجبدوه. انا قطعته هكا كما راكم تشوفوا، نقيته وقطعته مربعات، ومن بعد كنيه درته في الطاس وزدت له كاس تاع مركز تاع تشينا. راني مصورته معاكم المركز تاع تشينا، وراهي كاينه تشينا على راسها. تبغوا اللي بغي يدير المركز تاع تشينا يشوف الفيديوهات اللي درتهم. زدت هنايا كاس تاع الماء، وبعد نزيد الكاس الثاني تاع الماء، الماء درته بارد، ومن بعد نميكسيهم مليح. وما تنسونيش خواتاتي بالدعاء لزوجي والوالديه، ان شاء الله ربي يرحمهم ويغفر لهم. دوكا نزيد زوج كيسان واحد اخرين تاع الماء، ونزيد تاني نميكسيهم ونحطهم يبردوا، ومن بعد نقدموهم، نحطهم في قرعه ولا في طاس ولا وقدموهم. ان شاء الله برك تعجبكم الوصفة، ونتلاقاو في فيديو اخر، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.